الخصوص بتفرح. طبعا الفرحة حلوة مفيش كلام، وزي ما انت شايف الناس كلها ملمومة وفرحانة ومبسوطة، واللي واقف في البلكونة واللي بيفك الزينة عشان البلالين تنزل، فكل الناس فرحانة ومبسوطة. الفرحة حلوة، الفرحة مفيش أجمل منها، لأن الفرح بيجيب فرح، وربنا دايما يجمعنا على خير وما يفرقنا كلنا أبدا، ويسترها معانا ويسترها مع الجميع. شايف البلالين وهي نازلة مع الناس، شايف التفاعل بتاع الناس مع بعضها، شايف حب الناس ظاهر ازاي، شايف لما نكون احنا بنحب بعض بتبقى الحياة شكلها عامل ازاي، والدنيا طعمها عامل ايه. الحياة حلوة بس اللي يعيشها صح، الحياة حلوة اللي يفكر يستغلها صح. شوف فرحة الناس كلها عاملة ازاي، شوف اللي ماسك البلالين والناس متفاعلة مع بعض، والكل فرحان من قلبه، الكل عايز يبسط اللي حواليه، وده عايز يبسط ده وده عايز يبسط ده. شوف الفرحة مفيش أجمل منها. لو اتفقنا على الفرحة واتفقنا ان احنا نتلم مع بعض، هتحس ان الحياة طعمها جميل، هتحس ان حياتنا ليها معنى. فالتفاؤل بيجيب تفاؤل، والفرح بيجيب فرح. بجد مفيش أجمل من الفرحة. فيا رب يفرحنا كلنا ويجمعنا ما يفرقنا أبدا يا رب. أنا وكل من قال أمين يا رب العالمين. بجد الفرحة حلوة مفيش كلام. فأنت كمان افرح من قلبك، عشان اللي هتعيشه النهاردة مش هتعيشه بكرة، وعيش كل لحظة في حياتك بكل تفصيلة.